كتبدا القصه مع واحد الصاد سميتو نايت لاصق في باكاج خارج من الطياره، وشي رجال مسلحين كيحاولوا يقتلوه. كان كيحاول يطلع ولكن جا واحد من الفوق هبط عليه زعزعو. نايت ضربو بركله لاحو، من موراها خرج ليه واحد اخر كيتيري على القرطاس من الفوق. بقى مقاتل معاه وكيتفادى الضربات حتى كيقدر يدوز ليه من الجهه الاخرى وشدو رماه من يديه، ولكن ما طاحش وشد في الصندوق في الدقيقه 90. وكيحاول يطلع عند نايت مره واحده اخرى، وحتى قرب يشدوه ويجي فيه واحد الصندوق وضربو جلاه في السما. نايت قدر يطلع للطياره قبل ما يتقطع الحبل، وباقي كاع مرتاح كيهز عينيه وكيشوف واحد الطوموبيل قاصده. نايت بقى غا واقف وكيتسنى الدقه وهي تضربو طياراته في السما. نرجعو فلاش باك قبل 15 عام فاش سامعت خوه الصغير اللي هو نايت اللي كان طايح من واحد المعرض. سام ونايت كانوا جايين لهاد المعرض يسرقوا واحد الخريطه كتوصل لواحد الكنز اسطوري، وهما كيحاولوا يحلوا الفيترينا اللي مخبي فيها. توقفوا عليهم السيكوريتي، شدوهم داوهم عند المسؤوله ديال دار الايتام اللي كانوا عايشين فيها، وغادي نعرفوا مني هذه هي المره الثالثه وسام كيحاول يسرق هذيك الخريطه. وحيت وصل للسيل القانوني باش يعتقلوه قالت ليه المشرفه يمشي يجمع حوايجو ويتحرك مع البوليس. عيا نايت ما يطلبهم يسمحوا ليه ولكن ما بغاوش. ديك الساعه تبعو نايت للغرفه ديالو، دخل لقاه جمع حوايجو وغادي يهرب من الترجم. قال ليه اش كدير؟ قال ليه هارب. ومني غادي ديني معاك. سام قال ليه لا ما غنديكش، وعطاه واحد السلسله ديالو باش يبقى يتفكروا بها، وعدو ضروري ما غادي يرجع عنده باش ياخدها. نقز من الشرجم ومن هذيك اللحظه ما عاودش شافو. دازو سنوات كبر نايت دبر على خدمه في واحد البواط، وكيبان مني ناضي في الخدمه ديالو خفيف وكيدير خدمته مقاده، وكيعرف يقنع لدرجه الا جيتي بغيتي كاس يصدق بيع عليك 3 ولا 4 وكثر من هادشي. يديه خفيف اكثر من القياس. وكمثال باش تعرفوا خفة اليد اللي عنده، كانت واحد البنت رايحه في واحد الطبله وهزه كارو، قرب عندها وبقى كيدي ويجيب معاها في الهضره شوي، كيجبد بريكه وكيقرب على اساس بغا يشعل ليها الكارو وطير ليها السلسله اللي كانت في يديها. وصل الليل ونايت كيمسح الطبالي، كيطير ليه واحد سميتو فيكتور السلسله من الجيب ديالو، وكيبان مني هاد فيكتور حتى هو في نفس الدومين. ومني تحرك من حداه قال ليه فيكتور ودي عطاك الله الصحه، كاع هذيك خفت اليد اللي عندك وغير سرباي. نايت بقى مصدوم حيت ما توقعش يكون شافو شي واحد، ولكن واخا هكاك بقى مثبت ودار راسو ما عارف والو. سولو شكون هو وشنو بغا منه، قال ليه داك خونا باللي سميتو فيكتور ومني شافو مني سرق السلسله لهاديك البنت، وعرض عليه واحد المهمه غادي تعاونو يبدل حياته كامله. نايت واخا تاكد مني شافو مني سرق السلسله بقى مصمكها عليه وطلب منه يخرج حيت كان بغا يسد. غير خرج فيكتور ضرب نايت يدو للجيب بغا يجبد السلسله وما لقاهاش، وهنا كيتصدم مني فيكتور دارها به وطيرها ليه. نايت كيتصدم من فيكتور وخلى ليه بلاصه السلسله واحد لاكارت فيزيت ديالو. نايت ما تسرطاتش ليه وغير سلم شال العنوان اللي كاين في لاكارت، واول حاجه دارها دخل في الحارس ديال العماره ودار ليه السويريتات ديال الموبل، وطلع نيشان المكتب ديال فيكتور. حل الباب دخل وكيقشع هذيك الخريطه اللي كانوا بغاو يسرقوه هو وخوه. يعني اش كيعني هادشي؟ يعني انه قدر يسرقها من بعد ما حاولوا هو وخوه فيكتور وما قدروش، وغير بغى يحط عليها يديه حتى كيخرج ليه فيكتور. الا انت شفيفيره وليدي انا راه شفار. من بعدها نايت سول فيكتور عليها وبقى كيعاود ليه نفس القصه اللي عاود ليه خوه شحال هادي، وقال ليه باللي هاد الخريطه رسموها شي بحاره خرجوا بالقياده ديال واحد سميتو كانو، وكانت المهمه هي يقلبوا على واحد الذهب غالي ونادر القيمه ديالو اكثر من 5 المليار. ومن بعدها نايت ورا لفيكتور واحد الصوره ديالو مع خوه، وغيطلع فيكتور صاحب سام خو نايت، وسنوات هما كيقلبوا على داك الذهب. ولكن في واحد النهار هما قاصدين للمقبره ديال الكان يجبدوا المذكرات ديالو اللي غادي يعاونوهم يوصلوا للكنز. سام غبر ليه الاثار وما عاودش شافو. من بعدها فيكتور كيسول نايت واش ما عاودش تواصل معاه مؤخرا، رد عليه باللي من نهار تفرقوا في دار الايتام ما عاودش شافو، والحاجه الوحيده اللي كان كيعرف بها الاحوال ديالو هما الرسائل اللي كان كيصيفط ليه مره. ومن بعد هاد الهضره هادي كامله عرض فيكتور على نايت يتعاون معاه باش يكملوا البحث اللي بداو هو وخوه، ولكن نايت قال ليه لا وشكرا على العرض وهز شكارته وتحرك بحالو. نايت واخا رفض ولكن البلان ديال الاختفاء ديال خوه ما بغاش يتحيد ليه من بالو، وهو كيقلب في شي حوايج قدام وكيفكر في هذا الشيء. قال مع راسو مني غادي يوافق يتعاون مع فيكتور واللي ليها ليها، حيت ممكن الا وافق يتعاون معاه يلقى خوه في طريقه من الكنز. في الاول الفكره ما مزكاتوش، ولكن من بعد مده ديال التفكير دار السلسله اللي خلاها ليه سام واتصل بفيكتور قال لي انا معاك في المهمه. والنهار الاخر كنشوفوهم كيناقشوا الخطه. الحجره اللي فيها الدب خصها جوج ديال الاسوره باش يحلوها، الاول عند فيكتور والثاني غادي يتعرض من هنا يومين في واحد المزاد. وصل النهار ديال المزاد
ضربوا كومبليات وقصدوا لواحد البلاصه على اساس حتى هما بغاو يتفاوضوا، وحيت ما عندهمش الفلوس فالحل الوحيد اللي كان عندهم هو يسرقوا السوار. والخطه اللي كانوا داروا باش ينفذوا المهمه كانت سهله، يدخلوا للمزاد، نايت يطفي الضوء وفيكتور يستغل الفوضى اللي غادي تنوض ويسرق السوار. دخلوا للمبنى ولكن كيلقاو سانتياغو وبراد اللي كانت حاضياهم وممكن تضيع عليهم كلشي، وكان باين مني عندها ماضي مع فيكتور. وسانتياغو كان مهووس بالاسويره ومستعد يدير اي حاجه ويدفع اي ثمن باش ياخذ السوار اللي جا على قبله. نايت مشى للغرفه ديال المولدات الكهربائيه ولكن براد كتصيفط موراه رجالها. في الوقت اللي صافي قال الخطه غاديه مزيان حتى كيوصل عنده واحد من الرجال ديال براد، بدا كيضرب مع الاول حتى قدر يهرب وهو يخرج ليه الثاني. وفي هاد اللحظه كانت المزايده على هذاك الساروت. نايت كيحاول بكل ما عنده ولكن تبعوه كيحاصروا في واحد الكولوار، وحتى كانوا قربوا يشدوه وهو يتعلق ليهم في واحد البوله. ناض الروينه تماك وسام استغل الفرصه ولبس واحد اللبسه بحال ديال هادوك اللي خدامين في المزاد وقدر يشد الحقيبه اللي كان فيها الساروت وهرب من تماك. صافي فيكتور فرح وما قداه فرحه وقال صافي الخطه نجحات. ولكن مع خرج من واحد الباب لقى براد كتسناه حطت عليه موس، قالت ليه تحرك تلقى راسك في لوبيطال. براد كانت ميكروب وخسرت ليه كلشي، ولكن مازال ما سالت الفرحه ديالها حتى كيدخلوا واحد الحراس وشافوها حط عليه السلاح. هما صحاب اليوم راه عامل معاهم وهو كان غير سارق الساروت. هددوها باش تهبط السلاح وغير تلقاتو سام كمل طريقه وقدر يهرب مره واحده اخرى، وبراد كملت المدابزه مع الحراس. وفي نفس الوقت كان نايت حتى هو قدر يخرج من الموقف اللي تحط فيه. كانوا تابعين الحراس وهو يوقفهم قال لهم ديك اللعيبه دي شوف ليه وهرب. في هذا الوقت كان سام بدل حوايجو وطلع في الطوموبيل لقى نايت كيتسناه. خرجوا للمطار وجدوا طياره لبرشلونه، تلاقاو مع سولي اللي كانت كتعرف تفاصيل مهمه على بلاصه الكنز. بقات كتدي وتجيب معاهم في الهضره لمده طويله وقدرت تسرق ليهم السوار اللي تقاتلوا عليه باش يجيبوه. ولمن داتو النايت. في الاول ما داو ما جابو، ولكن واحد الشويسام حس من التصرفات ديالها ومن الطريقه باش مشات مني دات ليهم شي حاجه. وبصح داكشي اللي كان بقاو تابعينها مده طويله وحتى ركبت في الطوموبيل وكانت بغات تهرب وهو يوقف ليها نايت قدام الطوموبيل. قدروا يقنعوها باش ترجع ليهم السوار ومشاو للدار ديالها. جلسوا كيحلوا الالغاز اللي كاينه في المذكره حتى اكتشفوا باللي المدخل السري كاين تحت التمثال ديال مريم في واحد الكنيسه قديمه. ولكن براد عرفت البلاصه ورجعت عند سانتياغو قالتها ليه. من بعدها جهزوا الرجال ديالهم وتبعوهم باش يسبقوهم من الكنز. في الصباح الصحاب مشاو للكنيسه وتسناو حتى خوات القضيه وما بقى حتى شي واحد. مشاو للتمثال دوروه في اتجاه عقارب الساعه بحال كما مكتوب في المذكره. وفي هذا الوقت تحل باب سري في الارض. نايت وسوليه بطو يقلبوا على الطريق ديال الكنز، اما فيكتور بقى الفوق كيتابع التحركات ديالهم بالجي بي اس ويقدر يتدخل الا وقع شي مشكل. كملوا غاديين وسط السرداب حتى وصلوا لواحد البواط فيها نقوش ورموز قديمه. سولي بدات كتحاول تفتحها ولكن قبل ما تكمل لحقوا عليهم رجال براد. نايت دخل معاهم في قتال باش يعطي لسولي الوقت، وفاش كانت كتحاول تهرب لاحظت واحد الثقب في وسط الحيط دخلت فيه الساروت. وفجأة تحل واحد الباب سري دخلوا فيه بجوج قبل ما يوصلوا ليهم رجال براد وتسد الباب موراهم. مني دخلوا لقاو راسهم في بلاصه صغيره ومحاصرين فيها، والمخرج الوحيد كان واحد الباب فوقهم، ولكن فوق ما كانوا كيحاولوا يفتحوا الباب ما كيتحلش ليهم. البلاصه بدات كتعمر بالماء والوقت كان كيسالي. وهنا تذكر نايت واحد الجمله اللي كانت في المذكره واللي هي ثق في صاحبك، وفهم باللي الحل عند فيكتور. والفوق كان فيكتور كيتبع الخطوات ديالهم بالجي بي اس حتى وصل للبلاصه الصحيحه. دخل واحد القهوه وحاول يهرس واحد الزاج كان تماك باش يدخل السوار في واحد الحيط. براد حاولت توقفو ولكن كيقدر يغلبها وهزها وهو يخبط بها داك الزاج. دخل السوار وتفتح الباب قبل ما يغرقوا. خرجوا وعاود ثاني تبعوا الانفاق حتى وصلوا لواحد الباب اخر وكان خاصهم جوج اسوره باش يفتحوه. والسوار الثاني عند من كان عند فيكتور. نايت طلب فيكتور باش يعطيه ليه ولكن فيكتور تردد وخاف لا ينصبوا عليه. فيكتور تردد في الاول ولكن نايت قنعو وعطاه السوار فتحوا الباب. دخلوا لقاو اواني كبار. صافي هنا قالوا اخيرا وصلنا للكنز، ولكن مني بداو كيقلبوا هذوك الاواني ما لقاو غير الملحه. من بعد ما تقلبوا هاد التقليبه نايت كيشوف شي حاجه وسط هذيك الملحه. مني قرب لقاها خريطه وكان باين ان هذيك الخريطه هي اللي غادي تديهم من الكنز. نايت بالفرحه دار بغى يقولها لسولي ولكن مع دار باش يقولها لها كيلقى الخبر في راسها ومنيشه عليه. قالت لها راه الخريطه اللي هنا.
قال لي لا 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 شوفي تكالماي ماشي هكا كتحل الامور. بقى كيقرب منها شوي بشوي حتى قرب حداها ويضربوا بواحد الطرشه جبداتو في الارض. وهذا الشيء غير ثقت فيه الله، اما راه كانت بغات تقتلو كاع. سوليد دات كاع داكشي اللي كان عندهم وكان غادي يوصلهم الكنز ومشات بحالها. نايت من النفاق لقى فيكتور واقف عليه وكيحاول يشرح ليه مني ما كانش كيثيق فيها من الاول، ولكن نايت قال لفيكتور ما غادي نزيد معاك حتى خطوه الا ما قلتي ليش شنو وقع لخويا. فيكتور بقى كيعاود ليه الحقيقه، قال ليه بلي هو وسام دخلوا للقبر يجبدوا المذكرات ولكن براد ورجالها هجموا عليهم. سام تضرب بالرصاصه وهو كيحاول يعتق فيكتور واضطر فيكتور يهرب ويخليه تماك. ومن داك النهار هو مقتنع مني براد هي اللي كانت السبب في الموت ديال سام. ومن بعد ما عرف نايت الحقيقه قرر ينسحب من المهمه، ولكن فيكتور وقفو وشرح ليه بلي سام ضحى براسو باش ينقذو وكون بقى معاه كون براد قتلاتهم بجوج. واقتنع نايت ورجع يكمل المهمه معاه. في الجهه الاخرى سانتياغو والرجال ديالو وجدوا واحد الطياره باش يمشيو للبلاصه ديال الكنز. سانتياغو كيتلاقى بسولي وكيشكرها وقال لها بلي الفضل كامل كيرجع ليها، وكان واضح ان دايره معاهم ليد. ولكن من بعد ما طلعوا للطياره وقلعوا كان سانتياغو جا معاهم وكيمدح عليهم. بكل بساطه صافي براد طلع ليها فراسها وهي تمشي عنده دوزات عليه وسيطرات على الطياره. في هاد اللحظه نايت وفيكتور قدروا يسلتوا للطياره من خلال الكوفر ديال الطوموبيل وخرجوا سرقوا الخريطه. وفاش كانوا بغاو يمشيو بحالهم نايت كان بغى يعرف الحقيقه ديال الموت ديال خوه، ولكن قال ليه سام الا درتي شي حاجه غادي نتكشفوا وغادي تضيع المهمه كامله. نايت كان راسو قاصح ووقف قدام براد قال لها قول لي الحقيقه واش انت اللي قتلتي ليا خويا. براد اعترفت ليه بدم بارد وقالت ليه انا هي اللي قتلت خوك. في هذيك اللحظه فيكتور جر الخيط ديال الباراشوت وخلاها هي وياه، وفي نفس اللحظه نايت جر الكابل ديال الحمولات وطيح الصنادق من الطياره وبداو كيدابزوا لمده طويله. صولح حتى هي دخلت في المدابزه ونايت حتى هو كان معلق في الصنادق برا وكان طاح من الطياره. وكنرجعوا للقطه باش بدات القصه. بقى نايت مقاتل مع الحراس وفي اخر اللحظه قدر يرجع للطياره وهي دخل فيه الطوموبيل الحمراء، وديك الطوموبيل كانت سولي هي اللي صايقاها. من بعد قدر نايت وسولين جاو ووصلوا لواحد الجزيره. تماك نايت حل اللغز واكتشف باللي السوارين هما اللي كيبينوا المكان الحقيقي ديال الكنز. كتب الاحداثيات الصحيحه وخباها في واحد القرعه ديال الزاج وخلى واحد الورقه فيها احداثيات مزوره فوق الطبله، وكان الهدف هو يجرب بها سولي. من نفاق تخدات الورقه ومشات للبلاصه الغلطه. بينما نايت توجه للموقع الحقيقي وصل نايت للسفينه اللي كان مخبي فيها الكنز ولقى فيكتور كيتسناه. بداو كيقلبوا وسط الصنادق اللي كانوا تماك حتى لقاو الذهب اللي كانوا كيقلبوا عليه من زمان. ولكن الفرحه ما طولاتش حيت براد وصلت هي والرجال ديالها وبدات المواجهه الاخيره. براد جابت واحد الهليكوبتر هزت بها السفينه ونايت وفيكتور كانوا مخبيين في السفينه. من بعد خرجوا اليوم وبداو كيدابزوا. فيكتور كان كيحاول ينقذ اكبر قدر ممكن من الذهب بينما نايت واجه براد فاش حاولت تهرب بالهليكوبتر. نايت ضرب الهليكوبتر بالمدفع وانفجرات وطاحت هي ورجلها في البحر مع السفينه اللي كانت كتغرق. وقبل ما يهربوا الشفاره ديالنا نايت قدر يخبي غير شويه ديال القطع الذهبيه الاثريه اللي كانت قيمتها غاليه. من بعد هاد المغامره نايت وفيكتور كيتلاقاو مع عصابه كانت باغيه تبيع خريطه الكنز الجديد، والعصابه حاولت تنصب عليهم ولكن هما كانوا ذكيين عليهم وخداو الخريطه وهربوا. وبهكا بدات مغامره جديده في البحث على كنز اخر. وفي هذه اللحظه القصه ديالنا سالات، ولكن الافلام ما تسالاوش. ما تنساش دير معاك لايك واشترك في القناه وكتب لي في لي كومونتير شنو الفيلم اللي بغيتي نلخص في الفيديو الجاي. كان معكم سيمو فيلمز، نشوفكم في الفيديو الجاي. تهلاو.